في السماء لقاصدي كلامه يبديه مني للمحب نظامه في السماء لقاصدي كلامه يبديه مني للمحب نظامه إن السماء إذا تكرر يده إن السماء إذا تكرر يده أدب حسن القصد والإيهام أدب حسن القصد والإيهام وتوافق المعمول فيه وكان في صدر المقام معظم إمام وتوافق المعمول فيه وكان في صدر المقام معظم إمام واستحيث من خيرات والحاضرون عن سواه من أهل معرفتي وأثنى سيرتي والحاضرون عن سواه
من معرفة وأسنى سيرتي والحاضرون في سوانه والآذرون عن السوان الآذرون عن السوان في صنامي قاصدي كلام يبنيه مني للمحب نظام لي في صنامي لقاصدي كلام يبنيه مني للمحب نظام إن السماء إذا تكرم إن السماء إذا في السماء لقاصدي كلام يبدي لي في السماء لقاصدي كلامه للمحب نظام من معرفة وأسنى سيرة يبدي للمحب نظام
أبدا
واسع البدر يبصيلنا أسيدي أنا ما جراها ما يعني أنا شميلي الله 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 والصلاة على باب واسع البدر عروسي سنجيبا تلوت عدوبا عروسي سنجيبا تلوت عدوبا وكاية كريمة وما بزيها وصلاة على دعوة الله انظر إلينا يا إلهي بنظرات نظرة الخير فيه الرضا والمسرة يا الله انظر إلينا يا إلهي بنظرات نظرة الخير فيه الرضا والمسرة لا أنا مجراها ويعني أنا شبيلي الله انظر إلينا يا إلهي بنظرة نظرة الخير فيه الرضا والكيلا جاي مشاري ويجوع كثيري فتاة الضمير آسي وزك وسماء الله انظر إلينا يا إلهي بنظرة نظرة الخير فيه الرضا والمسرة اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك